شو زعما ولدي، en 1998 كان عندي مرسيدس 2010. من بكري جايب روحك. زعق ولا؟ انا اوروبا كنت ندخلها الصباح نخرج العشيه. قالوا لي. Oui، فوتناها وفاتت، دروك رانا مخلينها la jeunesse. شاك داير فيها؟ خدمه، خليها لربي وصاي، راني مسني contrat مع القنت. سما كون ما سقسيتكش ما تقوليش ياك؟ ها رانا ناخذو غير اللي ما يستاهلوش، رانا ناخذو غير الشمايت. عندك ديبلوم؟ واه، عندي، راه في 3 سنين. سما راه عندك l'ancienneté. Quel domaine؟ Agent saisie. عندي روك saisie السلعه سيدي. Oui، هذاك ما نبغي، ويخلوني نخدم ب Lacoste. C'est réglé، c'est réglé، ما تخممش. علامه، بصح ما عنديش la carte jaune. هذا مكان، نقول نعيط صاحبي arbitre دروك يجيبها لك. لا، la carte jaune تاع العسكر. انا ما تهدرش بكري، انا ما تهدرش بكري، انا ما تهدرش بكري. C'est la plus facile pour moi، la carte jaune. نعيط دروك appel، عشيه توصلك. والله ما نسالك خيرك كاع حياتي. Non، ما تعاودش وليد الهضره، راك ولدي، راك ولدي عند ربي. شوف، c'est réglé، c'est possible، après 2 mois تكون بلوطوتك، و pourquoi pas تكون بسكوتك، و pourquoi pas تكون مرتك، و pourquoi pas تكون بولدك. Non، قلت لك 2 mois. هذا ما له حاير هذا زعطاط. اودي ما غادي لا تؤمن عقلك في ابنك. احكي لي. كنت عند ولد عمتك صباح وقال لي غادي نصوفيك. قول والله، ياك غاية ولدي غادي يفرح ويفرحني معاه. شوف على هاد الهضره الشابه، هاك طبل لي وانا نرقص. امي لكم ما تزعقي ليا، عطيتني بيدو مقعور. هي هذاك هو اللي كنت عنده الصباح. السلام عليكم. اوه زفطه، كراكي ما رانيش كيف تزعق على ولدي وتقول له خدمك؟ ولدي ما سايب لك. شوفي زفطه، اعطيني واحد 2 semaines هكا انا نديك الحج. عاودت اروح. C'est réglé، c'est réglé، ان شاء الله.